بالبداية أهنئ الشعب السوري على نجاح ثورته بعد أكثر من 54 سنة من النضال والتضحية. والآن وبعد نجاح الثورة، هل تحتاج سوريا إلى مشروع مارشال مثل ما فعلت أمريكا مع أوروبا بعد الحرب العالمية الثانية؟ هل هناك فرصة لإعادة إعمار سوريا بفترة مقبولة وبشكل جيد؟ الجواب نعم ولا، لكن في نهاية الحلقة هنشرح متى يكون نعم ومتى يكون الجواب لا، وما هي تحديات إعادة إعمار سوريا، وما هي أهم التوصيات لنجاح هذه العملية. حضر فنجانك ويلا نروح على فنجان معنا. أنا محمد وحيد، السلام عليكم ويلا بينا. الاقتصاد السوري قبل استلام حافظ الأسد قبل عام 1970 كان هو اقتصاد السوق الحر نسبيا، يمتاز بالتنوع من الزراعة والصناعة والتجارة وحتى السياحة. ولكن خلال فترة الوحدة بين سوريا ومصر 1958-1961 كان تأثير مصري واضح. تحول الاقتصاد إلى نظام الاشتراكي المستوحى من نموذج جمال عبد الناصر، وبدأت عمليات التأميم في كثير من المؤسسات والمصانع المنتجة والناجحة، وخاصة في مصانع النسيج التي كانت تصدر منتوجاتها إلى أوروبا ومختلف دول العالم. وكانت عمليات التأميم ظالمة وخاطئ، حيث أن أغلب هذه المنشآت والمعامل لم تكن تعود لشخص واحد بل لأسهم عوائل كثيرة في المجتمع السوري. لكن الأحزاب الاشتراكية وخاصة حزب البعث كان يهدف إلى السيطرة على موارد المجتمع المالية وليس تنمية اقتصاد الدولة، ولذلك تحولت أغلب هذه المؤسسات من مؤسسات مربحة إلى مؤسسات خاسرة تعتمد على الاقتصاد الريعي بعد تعيين مدراء تابعين للحزب وبعض الأشخاص النافذين في الدولة الذين لم يكن لديهم خبرة أو قدرة أو معرفة بإدارة هذه المؤسسات، بل عمدوا أيضا إلى سرقتها بشكل مباشر. فتحول اقتصاد الدولة من اقتصاد منتج رأس الحربة فيه القطاع الخاص إلى اقتصاد ريعي غير منتج أو إنتاجه ضعيف نوعا وكما. وحصلت هذه الأمور ليس فقط في سوريا بل في كثير من اقتصادات الدول العربية التي انتهجت الخط الاشتراكي بشكل حرفي، كما الحال سابقا في مصر والعراق وغيرها من الدول. ومع انقلاب حزب البعث عام 1963 أصبحت الأمور أسوأ وأسوأ، ومن ثم بعد استلام الأسد الحكم عام 1970 أصبح التأميم والسوق المغلقة هي نهج الدولة، والقيود الصارمة أدت لانخفاض دخل الدولة السورية في كافة القطاعات، طبعا لعدة أسباب. من أهمها أولا التحكم بالقطاع النفطي والبنوك وتأميم القطاع الخاص. ثانيا تحكم الدولة بالإنتاج والتوزيع والتسعير وكل تفاصيل اقتصاد سوريا، وطبعا هذا الشيء أدى إلى تدهور الجودة والكمية المنتجات. ثالثا تدخل الحكومي بقطاعات الزراعة والصناعة أدى لتوقف القطاع الخاص. رابعا منع قسم كبير من التقنيات الحديثة الموجودة في العالم من الوصول إلى السوق والمؤسسات السورية، حيث أن الفكر الاستبدادي الدكتاتوري يتحسس ويرفض أي قوة أو نفوذ أو حرية فكرية حتى وإن كانت على مستوى الأفراد في السوق أو على مستوى الشركات. فيجب أن يكون الجميع تحت سيطرة وابتزاز واستغلال المؤسسات الأمنية. وأي تقنية يحتاجها الأفراد أو الشركات من خارج هذه الدول الاستبدادية حيحتاجوا إلى قائمة طويلة من الموافقات الأمنية والرشاوي والانتظار. النقطة الخامسة كان الفساد والمحسوبيات وتوزيع موارد الدولة بين أفراد عائلة الأسد أو الطبقة المنتفعة منهم أو المؤسسات الأمنية، وأحد العوامل الأساسية في توزيع ثروة الدولة على قطاعات غير منتجة وعلى عائلات فقط منتفعة. والآن راح نشوف إحصائيات وأرقام الاقتصاد السوري قبل عام 1970 وأيضا بداية الثورة عام 2011 وأيضا بوقتنا الحالي 2024. راح نعمل حسابات تقريبية نظهر فيها قيمة حصة الفرد الواحد من الناتج المحلي الإجمالي من تقريبا 1970 وحتى 2023، وراح نحول هذه القيمة إلى الذهب حتى ما أدخلكم في تعقيدات نزول قيمة الليرة ونزول أيضا قيمة الدولار، لأنه مثل ما تعرفون ليس فقط الليرة السورية نزلت، وحتى الدولار بينزل بشكل سنوي تقريبا 2 إلى 3%، وبالتالي $100 1970 هي غير $100 حاليا. فبعام 1970 كان حصة الفرد الواحد حوالي $339 سنويا، وكان بوقتها سعر غرام الذهب $1.21، بمعنى كانت حصة الفرد الواحد المواطن السوري من الناتج المحلي الإجمالي كذهب لمدة سنة حوالي 280 غرام، وهاي الحصة بالوقت الحالي تعادل $23,533. في عام 2010 وصلت حصة الفرد إلى $744، وكان سعر الذهب الغرام واحد آنذاك حوالي $45، وبالتالي نزلت حصة الفرد من 280 غرام إلى 16.5 غرام من الذهب. وفي عام 2023 طبعا الأمور كانت سيئة جدا، بلغت حصة الفرد حوالي $391، وكان سعر الغرام الذهب $66.5، وبالتالي حصة الفرد الواحد تساوي 5 غرامات فاصلة 8. أما التضخم السنوي قبل 1970 كان أقل من 5% بالسنة، والصادرات حوالي $305 مليون سنويا موزعة في وقتها على 6 مليون نسمة. قيمة هذه الأموال آنذاك تعادل الآن تقريبا $21 مليار في وقتنا الحالي. والآن نشرح الاقتصاد السوري قبل
وبعد الثورة. بمعنى أن الاقتصاد السوري قبل 2011 كان الناتج المحلي الإجمالي GDP بلغ حوالي 60 مليار دولار أمريكي في عام 2010 مع نمو سنوي قدره 5%. أما الليرة السورية فكانت كل 50 ليرة حوالي دولار واحد. المرحلة الثانية هي الاقتصاد السوري من 2011 إلى 2024 الناتج المحلي وفقا للبنك الدولي انكمش بنسبة 85% وتراجع من 67 مليار في 2011 إلى فقط 9 مليارات دولار في 2021 وانخفضت قيمة الليرة ووصلت إلى حوالي 15,000 ليرة مقابل دولار واحد هاي في 2024. ومصادر الدخل من 2011 إلى 2024 بعد الثورة اعتمد على أولا المساعدات الإنسانية أصبحت تشكل جزءا كبيرا من الاقتصاد نتيجة للأزمة الإنسانية. ثانيا الاقتصاد غير رسمي نشاطات تجارية غير رسمية نتيجة انهيار القطاعات الرسمية ويسمى اقتصاد الظل يعني شادو ايكونومي. وتشير المصادر والأبحاث أن تجارة الكبتاغون التي قام بها نظام الأسد شكلت واحدة من أهم مصادر الدخل مش للاقتصاد السوري للطبقة الحاكمة. وحسب صحيفة لو فيغارو الفرنسية نظام الأسد كان يربح حوالي 5 مليار تقريبا سنويا من تجارة الكبتاغون. ولهذا السبب فرضت بريطانيا بالتعاون مع الولايات المتحدة الأمريكية عقوبات في تلك الفترة على الشخصيات السورية المتورطة بهذه التجارة أغلبهم موجودين في الحكم. وتظهر هذه الأرقام أن تجارة الكبتاغون كانت عنصرا أساسيا في الاقتصاد غير الرسمي. المصدر الثالث كانت التحويلات الخارجية من أموال يرسلها السوريين في الخارج لدعم أسرهم. رابعا موارد طبيعية في المناطق الخارجة عن سيطرة الحكومة وهي استغلال النفط والغاز من قبل جهات غير حكومية. الآن نيجي على التحديات اللي يواجهها الاقتصاد السوري بالوقت الحالي. أولا الدمار الواسع بالبنية التحتية. التحدي الثاني التراجع الاقتصادي الحاد. التحدي الثالث العقوبات الدولية اللي تمنع سوريا من انخراط في التجارة العالمية وأهمها قانون قيصر كلكم تعرفوا واللي كانت أهم تأثيراته استهداف المصرف المركزي السوري واعتباره كيان متورط مع النظام في عمليات غسيل الأموال مما أدى لتقييد تعاملات المصرف مع المؤسسات الدولية. النقطة الرابعة كان انخفاض قيمة العملة والتضخم المفرط. بهالنقطة لازم نحكي عن طباعة عملة جديدة في حال قررت الدولة السورية طباعة عملة جديدة واللي هي داخلها في تحديات منها أولا التكاليف المالية اللي تشمل تكاليف التصميم والطباعة والتوزيع بالإضافة لسحب العملة القديمة. التحدي الثاني للعملة إنه مخاطر التزوير وبالتالي يجب تزويد ميزات الأمان وهذا الشيء يزيد من تعقيد عملية الطباعة وتكاليفها. التحدي الثالث للعملة طباعة العملة لوحدها كخطوة من خطوات الأساسية غير كافية وإنما يجب أن تترافق مع إصلاحات اقتصادية شاملة وبالتالي عملية طباعة العملة وإنزالها للسوق بدون الإصلاحات قضية خطرة. ولنفترض أنهم حذفوا مثلا 3 أصفار من العملة الجديدة وأنا أتوقع هذا الشيء حيحصل. ولنفترض أن وضعوا لها سعر صرف مثلا بين 2 ليرة أو 3 ليرة للدولار الواحد ولكن الحفاظ على هذا الرقم ثابت فإنه يجب أن يترافق مع إنزال هذه الليرة الجديدة أولا تكون تدريجية وبطيئة وأيضا أن يقابلها مبلغ في البنك المركزي من سلة العملات الرئيسية في العالم مثل الدولار واليورو حتى يكون هذا الرصيد في البنك المركزي السوري هو أمام الليرة الجديدة المنزلة في السوق. أو على الأقل يعني هناك حلول أخرى إذا لم يكن بالبنك المركزي السوري مبلغ كافي لدعم الليرة هناك حلول عالمية حصلت سابقا أن يتم ربط هذه الليرة مثلا مع عملات ثابتة مثل عملية الربط اللي حصلت في الدول الخليجية بالدولار بسعر ثابت بالنسبة للريال أو الدرهم. لكن يجب أن يكون هناك موافقة من الدولة صاحبة العملة اللي حنربط فيها الليرة مثلا إذا كان دولار فنحن لا نحتاج موافقة ودعم من أمريكا بهذا الموضوع. الآن نرجع نكمل تحديات إعادة إعمار سوريا. أحد التحديات المهمة بالنقطة الخامسة هي هجرة الكفاءات البشرية. خلال الثورة وحتى عامنا الحالي 2024 وصل عدد المهاجرين والنازحين خارج سوريا حوالي أكثر من 6.5 مليون شخص وبالتالي إعادة الإعمار شبه مستحيل بدون إرجاع هذه القوة العاملة الضخمة والكفاءات إلى سوريا لأنه مركز إعادة إعمار سوريا هم السوريين أنفسهم. هناك مقولة الجنرال دوغلاس ماك آرثر إعادة بناء وطن مدمر لا تبدأ بالحجارة بل تبدأ بالعقول والإرادة الصلبة. التحدي السادس استمرار المخاوف الأمنية فانعدام الأمن يضعف من الاستثمار ويعطل الأنشطة الاقتصادية ويعقد الجهود الإنسانية. الآن نيجي على موضوع تكاليف ومدة إعادة إعمار سوريا. بحسب البنك الدولي فإن التكلفة قد تصل إلى 600 مليار دولار. أما الجامعة العربية فنشرت بيان بأن التكلفة قد تتجاوز 900 مليار دولار. نيجي الآن التجارب التاريخية اللي حدث فيها إعادة إعمار لدول ما بعد الحروب أو الثورات. وأول تجربة مشهورة جدا
هي خطة مارشال اللي هي كانت بين عام 1948 إلى 1952. اقترحها وزير الخارجية الأمريكي جورج مارشال، وكان هدف الخطة إعادة بناء اقتصادات أوروبا الغربية بعد الحرب العالمية الثانية بتمويل حوالي 13 مليار ونص. وتضمنت الخطة توفير المساعدات المالية لإعادة بناء البنية التحتية والصناعات. ثاني تجربة هي إعادة إعمار كوريا الجنوبية بعد الحرب الكورية اللي هي بدأت في عام 1953، واعتمدت في إعادة الإعمار على عدة استراتيجيات. بدأت بمشاريع إعادة تأهيل الأراضي، وحصلت كوريا على مساعدات من المنظمات الدولية والولايات المتحدة الأمريكية، وأيضا التركيز على التحول من الاستيراد إلى الإنتاج المحلي ومن ثم التصدير. طبعا هاي استراتيجية جدا صحيحة وممكن تطبيقها في سوريا. والآن نيجي على التوصيات. ما هي التوصيات المهمة لإعادة إعمار سوريا؟ أول توصية: تنويع مصادر الدخل بتعزيز السياحة وإعادة تأهيل المواقع السياحية، تطوير قطاع التصدير وتحسين جودة المنتجات المحلية اللي خفضت جودتها بفترة حكم آل الأسد. التوصية الثانية: الحصول على قروض ميسرة. طبعا بالقروض يجب أن ننتبه أنها تكون قروض ذات فائدة جدا منخفضة وذات فترات زمنية طويلة حتى لا تكون فيما بعد عبء على الاقتصاد السوري، ولا تستعمل في شراء الأمور الاستهلاكية أبدا، بل فقط للاقتصاد المنتج. ليش؟ لأنه الديون سيف ذو حدين. إذا لم يتم استخدام المبالغ المستدانة لتطوير قطاعات إنتاجية ترفع من مستوى الاقتصاد السوري، فممكن أن تؤدي لدمار الاقتصاد السوري في المستقبل. هاي نقطة جدا مهمة، مثل ما حصل مع بعض الدول العربية، مثلا لبنان اللي اقترض حوالي 1 مليار دولار بعد الحرب الأهلية، ولكن استمر بسياسة الاستدانة نفسها حتى وصل المبلغ إلى 92 مليار دولار، وبالتالي شبه إفلاس. فبحسب البنك الدولي ديون سوريا حتى عام 2022 هي حوالي 5 مليار دولار، لكن ديون سوريا لإيران يقال أنه بين 15 و50 مليار دولار. قودنا للسؤال أنه هل ممكن لسوريا التخلص من هذه الديون الإيرانية؟ طبعا بالديون هناك نوعين من الديون المرتبطة بالأنظمة الدكتاتورية. أولا الديون البغيضة اللي هي اوديوس ديبت، وهي الديون التي يستخدمها الدكتاتور أو المستبد بشكل كامل ضد الشعب. والنوع الثاني من الديون يسموها الديون الرمادية الجراي ديبت، وهي الديون التي يستخدمها النظام الدكتاتوري بشكل جزئي ضد الشعب، وبالتالي تسديد هذه الديون حسب قانون دولي قد يكون غير ملزم. الآن نيجي على التوصية الثالثة، هي العمل على عودة المهاجرين ورجال الأعمال السوريين المغتربين. نقطة أيضا جدا مهمة، حيث بلغ عدد السوريين المغتربين بالولايات المتحدة الأمريكية عندنا حوالي 1 مليون مغترب أو من أصل سوري. عندنا بالبرازيل 3 إلى 4 مليون مغترب من أصل سوري. الأرجنتين حوالي 3 مليون مغترب، وهاي الهجرات قسم منها بدأ من 1880. ويتميز هؤلاء المغتربين أن قسم كبير منهم هم ناس ناجحين في عالم الأعمال. يعني حتى أعطيكم مثال على الموضوع، أول ظهور للمليونيرات السوريين في أمريكا كان في عام 1910، وأنذاك هناك حوالي 3000 شركة مملوكة من قبل سوريين في الولايات المتحدة الأمريكية. هذا مؤشر على مستوى المغتربين السوريين، المستوى المالي طبعا. وبالتالي يجب استقطاب هذه الجاليات السورية المنتشرة بالعالم اللي بدأت هجرتها منذ أكثر من 150 سنة، وهي جاليات ضخمة تقدر بالملايين، واستقطابها قد يدر على بلدهم الأم سوريا مئات المليارات. يعني هم بأنفسهم باستطاعتهم تمويل إعادة إعمار سوريا إذا كان هناك برنامج حكومي حقيقي لاستقطاب هؤلاء الناس وكسب ثقتهم. هم أعتقد حيساهموا بشكل كبير في إعادة إعمار سوريا. ويجب أن يكون هناك تركيز على استقطاب السوريين اللي هاجروا آخر 50 سنة واللي قسم كبير منهم ولدوا في سوريا. وعندما أتكلم عن استقطاب هؤلاء أتكلم عن تشريعات وقوانين تؤمن لهم بيئة استثمار آمنة تدر عليهم أرباح معقولة تفيد سوريا وتفيدهم، بمعنى الربح للطرفين، حالة الوين وين. والتوصية الرابعة أيضا مهمة جدا، وهي تحرير الاقتصاد السوري وتحديث النظام المصرفي. والتوصية الخامسة إصلاح البنية التحتية كالطرق والجسور وشبكات النقل لتسهيل الحركة التجارية. التوصية السادسة، أحد أهم مشاكل الدول المتخلفة اقتصاديا أو ضعيفة اقتصاديا أن استثمار بناء الفرد فيها من الناحية الفكرية والعلمية والمهنية الآتي بشكل رئيسي من النظام التعليمي جدا منخفض في هذه الدول، إن لم يكن معدوم. فهم يبقون في سلسلة متواصلة من عدم الكفاءة كأفراد وكمجتمع وكدولة، وبالتالي الدخول في عالم الدولة الفاشلة والفقيرة بشكل مستمر. في حين نرى أن الدول المتخلفة تاريخيا تحولت إلى دول متقدمة من خلال الاستثمار في الفرد وتحويل الأفراد والمجتمع إلى طاقة إنتاجية إبداعية هائلة. وهذا يعني أنه يجب تغيير النظام التعليمي في سوريا بنظام تعليمي جديد بأسلوب جديد يعتمد على أحدث المعايير العالمية، وبالتالي تحويل المجتمع من مجتمع ريعي ضعيف
قليل الإنتاج إلى مجتمع متقدم منتج الأكثر إبداعا وقيمة في العالم. الحقيقة أنها خطوة تسبق عمليات الاقتراض الضخمة من دول العالم، لأنه قبل ما تيجي الأموال لسوريا لازم يكون المجتمع جاهز، وبالتالي بعد أكثر من 50 سنة من الاستبداد للأسف يحتاج الشعب السوري وأيضا مؤسسات الدولة السورية طبعا إلى إعادة بناء فكري وثقافي وعلمي حديث حسب أعلى المعايير في العالم، بعد طبعا فتح الحريات الشخصية والمؤسساتية من أجل إعادة صناعة شعب منتج ومبدع وإيجابي مقارنة بالشعوب العالم الأخرى. وهنا تقودنا هذه الفكرة إلى نقطة أخرى مهمة جدا، أنصح وبأسرع وقت ممكن إلى التعاقد مع الأشخاص والشركات العالمية المحترمة المحترفة، وكل حسب اختصاص، كأشخاص استشاريين وكشركات استشارية عالمية. وهذه التعاقدات ممكن تكون مع سوريين أو حتى أجانب بأسرع وقت. وهاي من الخطوات الأولية لإعادة بناء الدولة للحصول على الخبرات وأسرار إدارة مؤسسات الدولة المختلفة بشكل سريع يمنع من التخبط الاقتصادي والإداري وإبعادها عن الاستقطابات الداخلية. فمن لا يفعل ذلك، خاصة الدول التي لا تستعين بهؤلاء المستشارين، ستضطر بالمرور بعملية إعادة اختراع العجلة من صفر، وهذا سيؤخر عملية إعادة إعمار سوريا وسيبدد الملايين والمليارات من الأموال بلا فائدة. ربما تفشل أيضا العملية. وطبعا الاستفادة من تجارب الشعوب مهم جدا. التوصية السابعة: يجب أن يكون هناك سيادة للقانون ويكون هناك محاربة فساد حقيقية، ويجب أن نسرع من عملية إصلاح النظام القضائي وبناء الدولة الحديثة ومؤسساتها بأسرع وقت ممكن، فإنه من أهم مؤسساتها هي المؤسسات الثلاثة. الأولى هي المؤسسة التشريعية، المؤسسة الثانية القضائية، ثالثا المؤسسة التنفيذية، ويكون هناك مبدأ فصل السلطات بين هذه المؤسسات الثلاثة. وعندما نتكلم عن المؤسسة التشريعية، طبعا إننا نعني مجلس النواب ومجلس الشيوخ من أعيان المجتمع ومن كل الطوائف والمعتقدات، وربما يكون مجلس الشيوخ بنظام الكوتا، لأنه نظام الكوتا يجعل من كل طوائف المجتمع السوري والقوميات أن يكون على مستوى واحد بغض النظر عن حجمهم وأعدادهم، وبالتالي ينزع فتيل شعور بعض الطوائف الصغيرة أنها ستقمع أو أنها لن يكون لها تأثير في الدولة القادمة. بالنسبة للمؤسسة التنفيذية، يجب أن يكون هناك نظام حازم وصلب لتداول السلطة، لا يسمح أبدا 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 بإعادة إنتاج الاستبداد والديكتاتورية، وإدخال مبدأ تقييم الإنجاز والمحاسبة بغض النظر عن أي شخص في الدولة، خاصة في السلطة التنفيذية، بحيث تشمل الجميع. التوصية الثانية: تطوير القطاع الزراعي والصناعي المحلي. التوصية التاسعة: تعزيز التعاون الإقليمي والدولي. يجب أن نفهم أننا لا نعيش قبل 1000 عام كدولة معزولة عن العالم الخارجي، ما ممكن تعيش كدولة معزولة لا تحتاج لأحد، تنتج طعامها وما تحتاجه بشكل منعزل. هذا الشيء في عالم اليوم شبه مستحيل. نحن في عالم إذا عمال أضربوا في شركة صينية مثلا في صناعة السيارات مثلا، سترتفع أسعار الكثير من السيارات في كل دول العالم. إذا ثقافة الانعزال الاقتصادي تهدم الدولة، وهي أحد المشاكل اللي كانت أيام الحكم الاستبدادي، لأنه الحاكم المستبد الدكتاتور لديه المئات من المواقف العاطفية السلبية الشخصية مع دول أو مؤسسات خارج بلده، وبالتالي هو في حالة دائما صراع، فيفقد هذا البلد الكثير من الفرص. التوصية العاشرة: التركيز على التنمية المستدامة والتركيز على المشاريع المنتجة والمنافسة عالميا، وخاصة في مرحلة انتقالية التركيز على صناعات استهلاكية لا تنتج أو لا تستقطب عملات مهمة مثل ألعاب نارية أو غيرها، بل يجب التركيز على صناعات تغطي حاجة السوق المحلية لتقليل الاستيراد ونزيف العملات الصعبة. هذه نقطة جدا مهمة. وإنهاء الإدمان على استيراد الطاقة من الخارج، بل تصديرها إلى خارج الدولة. وبالنسبة لسوريا، يعني دولة مليئة بمصادر الطاقة الطبيعية المختلفة، شأنها شأن أغلب دول المنطقة العربية والشرق الأوسط، لكن الموضوع معتمد على الإدارة. وعندنا خاصة الطاقة الشمسية يجب أن توطن بشكل كامل من الألف إلى الياء، والطاقة الحرارية الأرضية وطاقة الرياح. طبعا كل هاي الأمور حسب دراسات علمية حقيقية. في الخاتمة، هل ستنجح سوريا في إعادة إعمار نفسها وأن تكون بصفوف الدول ذات الاقتصاد الجيد، أم ستبقى بحالة ضعف وفقر وهشاشة اقتصادية؟ والإجابة بصراحة لا ونعم. لا إذا قامت الدولة السورية كدولة ومؤسسات ومجتمع وحتى كأفراد بإعادة المحاولة لبناء الدولة والمجتمع بالطرق القديمة والطرق اللي لم تنجح في أي تجربة في العالم، أو بمحاولة وضع حلول وقرارات غير مبنية على العلم ولا الخبرات العالمية، بل هي محاولات تشبه القمار، قد تصيب وقد تفشل، ولكنها على الأغلب ستفشل. أو حتى أسلوب المحاولة والتعلم من الخطأ، لأنه
ليس هناك وقت كافي لتكرار أخطاء كثيرة، لأن الوقت وصبر الشعب السوري سيكون قصير جدا. لا، إذا استخدم في إعادة بناء سوريا فكريا واجتماعيا وتعليميا مبدأ الولاء قبل الكفاءة، لأن الدولة والمجتمع سيأكل نفسه بنفسه من داخله، وتنتشر غيمة السلبية، الطاقة السلبية والخذلان واليأس نتيجة انتشار الانتهازيين والمنافقين لسلطة البلد مكان أصحاب الخبرة والفكر المنتج والإيجابي في الدولة. لا، إذا قام المجتمع والدولة بالتركيز على المشاكل الجزئية والتافهة وتجاهل المشاكل الأساسية في الدولة. لا، وهذا يتعلق بالنقطة السابقة، إذا لم نقم ببناء الدولة الحديثة التي تشعر كل مواطن أنه ممثل بهذه الدولة بغض النظر عن هويته العرقية أو الطائفية. لا، إذا أبقينا الثقافة وطريقة التفكير في المجتمع السوري التي زرعها الاستبداد وأدواته الأمنية والإعلامية آخر 50 سنة، لأن أكثر هذه الثقافة هي خاطئة ولا يمكن بناء مجتمع ودولة في ظل هذه الثقافة. لكن نعم، إذا غيرنا فكر الإنسان السوري والعربي والمسلم نحو الفكر الحضاري الإسلامي المشابه للحضارة الإسلامية اللي كانت من أهم الحضارات الإنسانية، خاصة في بعض المبادئ الفكرية وأهمها استخدام العلم، والتي يحض عليها القرآن الكريم، حيث وردت كلمة تعقلون 22 مرة وتتفكرون 10 مرات. فالتغيير يبدأ في العقول أولا نحو إعادة هندسة الفكر الثقافي الاجتماعي للمجتمع السوري، ويكون هذا قبل محاولة التغيير الاقتصادي والسياسي. نعم، إذا تم بناء الدولة الحديثة، لأنها الصيغة الأمثل في الوضع الحالي العالمي خاصة آخر 200 سنة. وأنا هنا لا أقول الدولة الحديثة المستوردة من أي تجربة أوروبية بحذافيرها، بل الدولة الحديثة بمؤسساتها الأساسية التي تتوافق مع تاريخ ومعتقدات وثقافة الشعب السوري. نعم، إذا قامت الدولة والمؤسسات والمجتمع والأفراد طبعا بالاستفادة من تجارب الدول الأخرى في إعادة بناء وإعمار سوريا من الناحية التاريخية. نعم، إذا وضعت النزاهة والكفاءة أولا في استخدام جميع الأفراد في كل مؤسسات الدولة. نعم، إذا قامت مؤسسات الدولة والمجتمع بوضع رؤية حقيقية عملية علمية للدولة السورية مع خططها للمدى القصير والبعيد، بالمناقشة طبعا مع المجتمع والمؤسسات المنتخبة، وبالتالي توجيه طاقات الأفراد والمجتمع من الجدال حول الأمور الجزئية التافهة إلى الجدال حول أفضل الخطط والاستراتيجيات لإعادة بناء الدولة. وفي النهاية، إذا كان لديكم أي أسئلة أو اقتراحات حول إعادة إعمار سوريا اكتبوها بالتعليقات. شكرا جزيلا، السلام عليكم.